كوري حاط عينك على دودتي قد الفص. انت اجيت عليه يابا بدي ابلعك انا، شو بعرفني انه هذا انت؟ قل لي. خير ربك شرفك. كيف منظر دوتي؟ خرس ها؟ بيلعب كبير بيلعب كبير. طلع عصره خرب لنا. يلا احلى شيء بقول له. طب قل لي شو لونك؟ قل لي. لوني احمر ومغطط بسواد صغير. يلا احكي لي. لا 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 لا. اب محمود خرب عنا. ما انت مطرود من السكواد يا عمري. شوف العنوان البيت. شو اللي بسمع فيه الزلمه؟ ما حاسس ليش ما سويت لك كيك من عمل له ميوت وكيك بسرعه. لا تعال ثواني. ليش يا زي ما قلنا ما كفيناش حلب مشاهدات وقلنا نحلبك كمان شوي. ابو محمود مسوي غسال على واحد غير. انا كل هسه بكون رجعت السكواد لكريستال. دخيل الله واخيرا خلصنا منه يا زلمه. شق حلقي شق. طب بس ابو محمود احكي لك شيء جد. وجهه جاي عندك. يلا حبيبي. انا رحلت ترى رحلت على دار جديده. رحلت. لا هسه جد تطلع رحله. تطلع بلا رحله بلا خرا. انت تطلع رحله. طلع من راسي ولك. هسه انا بقول لك شهر 6 في رحله مرتبه والله. 6 تعال بالله عليك. يلا. شو رايك؟ وين الرحله؟ على اليونان ان شاء الله. شو بدك تروح تسوي باليونان؟ رحله هيك اسبوع زمن شمت هوا. رايح على اليونان تشم هوا؟ بدك تسوي باليونان؟ شمت هوا يا اخي. الواحد بروح يشم هوا. يعني الهوا فيش هوا ببلادكم؟ ما ادري غير شيء يعني مثلا كريستال. افتح الشباك وشم يعني هوا. يا ريحه يمكم كريستال ويا ريحه شو اسمه. عمي خليك واضح مع نفسك. قول ده رايح اشم فخاد، رايح اشم نسوان. وضح. شو اللي رايح اشم هوا؟ ايش رايح؟ هوا موجود. هاي هوا. يا اخي هسه هوا اللي هان الهوا. رايح اشم سيقان. والله بيني وبينك الهوا هناك سهل. قوم بقول لك قول هوا رايح اشم هوا. لا يا زلم لا تطلع انا وابوي. لا اطلع انا وابوي. شو بدك تيجي احجز لك معاه؟ يلا خذ لي غرفه جنبكم. خذ لي غرفه معك. يلا اخوان انا عمري ما رحت على المالطيف. حلو المالطيف اللي يعني الكفه هذا قصدك؟ مالديف مش المالطيف. هذاك محارم. هذاك محارم اسمه مالطيف. عرفته؟ فتشرت الكفه بتقول. تعرف المحارم مالطيف؟ لا مالطيف اللي بمسحوا فيه بالحمام. والله اخواننا العراقيين بسموه محارم محمود. بالله عليك بسموه محارم مالطيف. هسه احكي. ما اشتقت ليش؟ ايش هي؟ انت لازم تشتاق لك العافيه يا زلمه. ارحمني عفا عليك. العني يا رجل. هذا شلون بلعني؟ هذا شلون بلعني؟ بلع الاثنين الكبار. صار الاول على السيرفر. انا اسجل صوتي هان ولا عندك؟ لا صوتك شام. امنا كريستال. كفو فلسطين يسعد دينك زلمه. بابا محمود اعطينا تحيه لركان. ارحمني انت وركان واركان. لا على البث. ايوه على البث بستنى في التحيه لما أني. الله يحييه ويحيي مستقبله ويحيي اصله. شباب يا اخوان يا اخوان مش ضايل شيء ترى. احنا على البث 10000 ضايل 20 لايك بالضبط. نصور عنك دربت. اخ اهدى يا فلسطيني تعال هات اللوت محترم. انت مرت ضرب خمسة بابا. اهدى ولا هات اللوت. هات فلسطيني. هات اللوت معي. ضرب 7 بسرعه. ولك بسرعه. كفو يسعد شوارب فلسطيني يا زلمه. ولا صغير ابعد. اسرع 13 على السيرفر 12. محمود شنتاني نفس الشيء والله. بلعني واحد ما ادري شلون. يا زلمه لا تحصر. استنى احكي كلمه مش مليحه على البث. وين حشرت حالك جاي تلوت؟ 10 على السيرفر مليون. وين مات ماهركو؟ لا والله الاول ماهر 4 مليون. هذا ماهر 400. محمود انا طرح ابو احمد واجي على السريع. يا زلمه شو قال لك ابو احمد لما روحت؟ الله فاهم علي. اخ بابا على التحالف. بابا لعن ابو منظر. نعم بلعت؟ لا ما بلعتش بس واحد سرق اللوتي. يي ما اقدرش الف وارجع. ما انت الله حباب. كفو سعدينا والله. واحد بلع حاله. انا الثامن على السيرفر. اسرو يلا محمود. ايش قد الاول؟ 6 مليون و400. ما هو هذا 400. طب 400 ابعث لي ستار. قول لي انت وين؟ هين على الساعه 12. انت على الساعه 12. انت روح ابو احمد وارجع وبعدين بنحكي.
بدك شيء منه؟ بسلم عليك ترى، كان لي سلم عبد محمود الشتيري السلام. كثير يلا طب شغله ترانس يا اخي، شغله ترانس، خلينا نعمل جو. يلا الليلي بدنا نولعه. شغل محمود، اخذ سبيد شق حلقي هذا. شغل كريستال، روح على ابو نغلط على الزلمه، ما له علاقه. روح على ابو احمد. يلا بسرعه، السبت بلش ببجي بتكون حضرتك عند ابو احمد. يلا على السريع، يلا هنا يا اخي. يلا يلا يا اخي، بس انا فت السياره. اخ بلع والله. كيف بدنا نحشر حالنا؟ هذا مبلع الاردن وضواحيها، هذا الاصفر. كيف بدنا نسيطر عليه؟ طيب نحاول نعمل له حشرة القط المنحوس. الليل بدنا نولعا، احدى بدنا نودعا، يا ليل كرمالي تعا، اروح واتركني معا. باو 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 باو. شباب هلا باللايكات، ناسينا من اللايك يا قلبي. عذرناك عشانك نسيت، ما عندك مشاكل. الله يسعدك تحط لايك. استرو اشتقت ليه؟ لا كريستال روح عند ابو احمد حبي. ليش استرو ما اشتقت لي؟ ايش كريستال روح عند ابو احمد وارحمنا. مشتاق لك هوايه كريستال والله. سبحان الله، شوف الحين امبارح باكي جنب ابو محمود قاعد طلع اليومين بعيد عنك ابو محمود 4000 كيلو. صار لك عايش سنين. لو تقرا شو اسمه اللي جنبي، منيح انه صغير ما حد انتبه. ان شاء الله ما يكون انتبه. الصلعه هذيك ولمعه. لا والله فلسطيني ضرب 7. فلسطيني ضرب 7. ضرب 7 فلسطيني. ولك ضرب 7 يا زلمه. لسه سيوصلوا الديلي. بسرعه راحت الضرب 7 يا عراق. يلا يا زلمه الديلي عندك بكره. مال يسعد دينك، يسعد دين يا علاء الدين. انا ما لوتناش شيء منه. استرو انا الرابع، 2,000,000 الا بيبي. بلعب هذا شو اسمه فورميو ماهركو. ارحم اهلي لك ساعه حايس حوالي، ارحم الماما والبابا. رابن اسمع بجيبها طناخه ترى. وصلتي؟ اوكي. سعود شوار. يا اخوان مو كل ما واحد يبلع حاله تحالف كل الاردن تلوته. شو هالولدني هاي؟ معلم واحد ببلع حاله كل الناس بتلوته. شو المضرطه؟ لا لازم تعرف شنو اللي يريد يبلع نفسه تحالف لازم يلف على نفسه. وصير قريب عليك. انت تلوت على السريع. اسمع ربك اللي ستر، بس ربك اللي ستر يا رب. كيف فاتت منه؟ شفت الحادث اللي كنت اعمله؟ ربي كان حادث اسطوري والله. سكن شلبي هذا. انت الشلبي حبيبي. انا حط لك اياه. كن سعد دينك زلمه. ربي كلهم فلسطينيه واردنيه عندي قاعدين بنطوني لوت والله زلام. ولا احترم حالك، احترم نفسك. جنبي الجوكر. لا لسه معيش ضرب شباب. لا معي ضرب بس يعني مش هسه. هذا الاصفر لو يبلع غير. شباب بالله النسيله من اللوت. يلا شباب ضرب 10 التحالف بسرعه. بلع حالك. ضرب 10 يا ولد. ضرب 10 شباب اللي عند التحالف. ضرب 10 يا عراق. ولك هذا عامل عليه غسالة كبيرة منعوه. سعد دينك زلمة. حلو صرت 2 مليون غلق انا. حلو يا زلمة. هاتها يا زلمة، شقيت حلقي. وهات لي هاي نحكي لك الصلعة هذيك ولمعة. شكرا حبيبي. لا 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 يا الفلسطيني. لا لا. ليش يا تاج راسي؟ ليش يا مناخيري؟ يا الله هذا العالم
10 3 مليون الا فراطه. يلا ابو حمود تصصت يا والله. قلت لك يا حيوان، وين ما اشوفك. تعرف انت عندي، انت بالنص صح؟ تقريبا ضرب 5. انت عندي. مين له مصلحه ببلعه؟ مين له مصلحه ببلعه بسرعه؟ كيف بدنا نشفط اللوت من هون؟ اوكي بصير هيك برضه. مين ولك هذا سكر علي. الله لا يكسبك. واحد يسد علي من برا، سد علي من برا، سد علي من برا، سكر علي من برا، سكر علي من برا، سكر علي من برا. الله ينعن. بلع لك يا ابو حمود. هذا الارنب. بلع لي اياه، بلع لي اياه. هي انا عندك. اسمع اشكني يا احمر، انا ماشي. اشق ابوه. انت الاحمر؟ اوكي. الاحمر. اسمع انا هيك سكرت عليه، اذا بتحشر حالك بيني وبينه راح يتضايق كثير. انت مين؟ حاشرة. الاحمر ابو حمود. اوكي شباب، يا شباب امانه يعني شو احلفك بامانه ايش يا اخي؟ امانه الله اللي ما ناسي اللايك وحط لايك. في احسن من الله يعني؟ ما بعرف. شوف هي يعني هذا الاحمر. انت هذا؟ ذكرتك البلاء. اسمع سكر لي عليه من برا، في مجال. لز عليه نضايقه. لا ماكو مجال ابو حمود. كيف؟ ثواني. خلص عبرت. كفو. كمل دويرتك. يا سلام عليك، سلام على اخلاقك. اكو مجال كان اكو من هاي الجهه. في لا اجى واحد راح يبلعني. اجى واحد راح يبلعني يا ابو حمود. اجى واحد زعطوط بلعني. فزعل الله يحرمنا منها. روح يا شيخ. ابو محمود واحد زعطوط بلعني داخل. يا الفلسطيني سكر لي على هذا الارنب. من سكر عليه كفو. سكر زلمه. سكر ضيق عليه يا زلمه. هو هذا يمك اللي بلعني، اللي يمك فلسطيني. كان صغير ابو حمود. والله كبر. ما يبين. يقول عليه ولك لاحقني يا زلمه لاحقني ليش يا زلمه؟ لاحق الوالده. لايكات يا اخوان، لايكات البث. اوكي بدك فلافل بلعه، بدك فلافل. هذا الارنب اللي جنبك شق لز اسعد دينك زلمه انت. ايوه مطنوخ والله. ايوه ضيق عليه. كفو يا الفلسطيني. احشر من برا. احشر اسعد. فديت دين الفلسطيني. ستريم سنايب جايك يا انت يا اللي برا يا مو يا اللي جوا قصدي. اسمع حشرناه حشرة الكلب والله. حشرناه صح. انا محشور بس هو المحشور. اللي عندي هذا بس اللي عندي جوا. ثواني احكي معك بموضوع. انا لانك كبرت بلشت تتاثر على المجتمع انت على فكره. بلشت تتاثر على المجتمع بشكل ايش مش كويس. بلشت تاثر على المجتمع انت بشكل ايش. انت خطير على المجتمع بشكل عام. ايوه. كيف انا معك هسه؟ كيف انا معك؟ مرتب انا معك صح؟ طيب كيف انا معك؟ كيف انا معك هسه؟ كيف انا معك؟ عشان تبطل. عشان تبطلها يا ارنب. كيف انا معك؟ يلا يا ارنب يلا. بدون لاك بشرفكم بدون لاك.
يلا اقلع يلا اقلع، تو حركاتك الخرا شي. بلع. ما بلعته، لا مش هذاك اللي جوا. عندي واحد جدودي صغرت، الله يلعنك الله يلعنك. سكر علي سكر علي. لحق سبيد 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 سبيد. كل خرا كل خرا كل خرا. لقد ضيق علي ورب الكعبة. يا عمري لقد ضيق علي. يا عمري يا عمري يا عمري. ها شنو ها شنو ها شنو؟ هات لي ضرب 5. يا ويلي لو يبلع هسه ما احسنه. يا ويلي لو يبلع هسه ما احسنه. ابي مكبرو. شباب 10,000 لايك و17,000 على البث. امانه امانه امانه. أوه. عن ابو شرف اللايكات عرس، يلعن ابو اللايكات. حطوا لايك طيب لاني بلعت. 17,000 على البث و12,000 لايك. تحطوا لايكات من وراكم بلعت.